رحمه الله، الله يحفظك بالماضي. هذا message direct ليك، اخطينا يرحم والديك. عندنا les meilleurs joueurs، عندنا les meilleurs joueurs في l'Afrique، عندنا كاع لعبوا في grandes équipes. يرحم والديك، يرحم والديك، روح منا، مد الاستقالة تاعك، روح الله يحفظك، روح القاطر ولا روح وين تروح، انت محدود محدود. بارك الله فيك، جبت لنا la coupe 2019، خلاص عيدنا، normalement بالكاميرا تروح. L'équipe هذه، l'équipe هذه ضماني نربحها، ولا غير ضماني نربحها، ضماني وباب الشيخ وغوالي نربحها. علاه علاه كي تخمم مع راسك موريتانيا هذه، علاه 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 ديرونا هكا؟ علاه شو الشعب شو راح تبرز؟ علاه كيف صاحبي هذا رجالو الماضي برك dégage. اخ، نوجهوا دركا نوجهوا رسالة للادارة تاع الفريق الوطني، يلزم restructuration totale. دركا عندنا الوقت نبنيو درك للمونديال، نبنيو Coupe d'Afrique الجاية ان شاء الله. صاي حنايا يعطيهم الصحة les joueurs، نقولوا لهم كتبتوا تاريخ جديد مع الخسارة مع موريتانيا، راكم خليتونا نشوفوا صوره جديده، والانصار اللي هنا كامل راهم عندهم راي واحد، لازم restructuration totale في l'équipe nationale، لازم وجوه جديده، تغيير جديد ودم جديد. هذه هي، ويعطيكم الصحه.